تعتمد الطيور على عدة حواس لتحديد طريقها في الهجرة. تستخدم الشمس والنجوم كبوصلة خلال النهار والليل، وتستشعر المجال المغناطيسي للأرض لتحديد الاتجاه. بالإضافة إلى ذلك، تتذكر الطيور التضاريس والمعالم البارزة مثل الجبال والأنهار، وتتعلم من الطيور الأكبر سنا في القطيع. بعض الطيور الصغيرة تعتمد على ذاكرة وراثية قوية تحدد مسار الهجرة بدقة. تجري الطيور تعديلات طفيفة بناء على الظروف الجوية.